السلام عليكم. Voilà. Un très bon jour. Bon, اليوم انا في عندي des parcs لهنا، هذا تاع Finsbury Park. Voilà, donc c'est beau. Et حبيت نبارطاجي معكم le moment هذا اليوم. C'est la réception تاع le passeport. La dernière fois درت لكم live la cérémonie, comment avoir la nationalité, et avant les vidéos درت لكم كامل la procédure, comment l'avoir de A à Z. Voilà. شكون اللي عنده les questions? Bon, على les visas, les trucs, بالك انا اللي حنا اليوم نساعدوه puisque راني شويه فارغ. Et voilà. عليك دوكا لحقت عليك le 23 février. Ça c'est دوك لحقني عليك. Voilà. Donc دوك نلقى كاش endroit calme نفتحوه كامل ensemble، مازال مغلوق. Voilà voilà voilà. C'est هذه هي la dernière enveloppe من Home Office. هاي اللي كيفاش تجي. Voilà. Bon, هذا لهنا وين رانا c'est parc Finsbury Park. La plupart les Algériens يعرفوا l'endroit هنايا، اللي طلعوا لندن la plupart يعرفوه هنايا. Donc un joli parc. Voilà, تقدر تلعب football، tennis، skateboard. Et voilà, دوك نشوفو كاش endroit وين نقعد. Voilà. Donc voilà, اللي عنده كاش des questions ولا على la procédure des visas ولا راني هنايا دوك نعاونو. Bon, راني bientôt راني فتحت une page spéciale les astuces تاع visa, comment remplir les formulaires, comment les trucs هذيك، برك مازالت ما لونسيتهاش، برك هذا ما كان. Donc ثما au moins تولي page propre pour éviter les gens هذوك اللي يهضروا n'importe quoi ou juste pour participer. Donc voilà, bientôt نلونسيها تانيك. OK, et voilà. عليك فتحوه اليوم ensemble. Ça fait presque شحال 10 jours ملي درنا la cérémonie. وهاي ليك هاي لك واش يبحثوا لك فيه. Voilà, un guide. Voilà, je واش قال لك checklist for traveler. Bon, يقولوا لك لهنا les informations واش لازم دير en cas où. ثاني كاين deuxième lettre, voilà, من عندهم. Voilà la signature en cas erreur ولا يكوريجيوها. Et le voilà. Bon, كاين ناس بزاف, bon, bien sûr سبقونا عليه، mais الحمد لله enfin لحقنا عليه. Voilà, هاي اللي كيفاش يجي. Voilà. Voilà, donc هذا voilà جديد la première fois. Donc خاوتي، bon، واش نقول لكم، عقوبه لكم ان شاء الله. Attends دقيقة برك، نحط التليفون، نرجعو هايليك، نرجعهم. Donc heureusement مازال عندي، bon، ديتو قبل Brexit puisque les lois كامل راح يتبدلوا في le 29 mars bientôt. Donc à savoir راهم يقولوا la plupart هذا ال rouge après le 29 مارس يقلبوه يولي bleu كما كان زمان في les années 80. Donc c'est-à-dire il sera pas valable pour l'Union européenne, mais راهم يحضروا، on sait jamais, peut-être تقدر تدخل l'Union européenne comme visiteur sans visa, sans truc, uniquement pour 3 mois, 90 jours, et لازم تعاود تخرج كيما راهم يديروا دوكا entre كندا و امريكان، les États-Unis, voilà. Bon, je sais pas, est-ce que il y a des gens عندهم des questions ولا des informations حابين يقولوها concernant la procédure ديالهم تاع الفيزا؟ Bon، انا هنايا اليوم نقدر نجاوبكم عليها. ليلى مالك، مبروك عليك، العقوبة لوليدي وكل شاب متواجد في بريطانيا ان شاء الله. ليلى، يعطيك الصحة، très gentil، merci. عقوبة عليه ان شاء الله وعلى كل واحد هنا ان شاء الله. Bon, c'était pas facile, الحمد لله. واحد برك يخدم dossier bien، هذاك ما كان. محمد، مبروك عليك خويا. الله يسلمك خويا محمد، عقوبة عليك ان شاء الله. Voilà, donc اليوم ما اول مرة لحقنا، donc حبينا بارطاجيو ال moment هذا معكم. Voilà, c'est pas uniquement هكا pour كيفاش نقولوا pour le montrer, mais uniquement pour donner d'espoir pour les gens que si tu veux, ça existe. تقدر، مازالوا يمدوه. فورتاس، كلش مبروك يا اخي والعقوبة لينا ان شاء الله. حرقة ان شاء الله. فو عبد الرحمن، ان شاء الله خويا، mais ننصحك كنت تكون عندك l'occasion ما تحركش، surtout لا حبيت ما تدي الجواز، كي ما تحركش c'est mieux هكا باش يعطوه لك، خاطرش اليوم يحرقوا يعطوا لهم national، يعطوا لهم ال free، كيما نقولوا free, c'est-à-dire la résidence, mais ما يعطولهمش nationalité، خاطرش دخلوها في comme quoi bad caractère. Bon، عبد الرحمن اخي، جيت حراق ولا متزوج؟ احكي لنا شوية على واش فوت في بريطانيا. Non، انا الحمد لله jamais حرقت. جيت la première fois جيت une visite, business trip, visa d'affaires. Bon, c'était vraiment visa d'affaires, compagnie بعثوني لهنا formation. Après j'ai inscrit في واحد l'école pour faire la langue. Voilà، ديت خلصتهم une année d'avance وديت ال dossier تاعي معايا، هبطت للجزائر، دفعت ال dossier، voilà، واستنيت la réponse تاعهم حتى عطاونا الفيزا. Après démissionnيت وطلعت. من بعد وليت chaque fois، مادام كي سجلت plus d'une année نقرا، donc عندي le droit باش renouveler visa من لهنا من l'Angleterre et ainsi de suite. وليت نونجي الاخر، كيفاش يقولوا، extend my visa امتي امتي حتى لحقنا لهنا. دوكا الياس، شحال عندك في بريطانيا؟ عندي دوكا 9 ans، 9 ans exactement، 8 ans قريب، 8 ans et quelques، قريب 9 ans. ماميتو، سلام خويا، واش c'est facile les papiers à Londres؟ Sincèrement c'est facile، ماشي نقول c'est facile، c'est pas facile en même temps. C'est facile كون تبع la loi. Y a des astuces، des trucs كيفاش تقعد réglo، mais ça prend du temps et ça prend d'argent. Voilà، كنت تحب تحرق، بصح كي يكون ال dossier تاعك هكا réglo قانوني، صح تخسر دراهم، دراهم ما يهموش قد ال papier le plus important، mais à la fin تديها كيما انا. Voilà. ما سيغي، واش من école قريت؟ حاب نجي خويا يقرا. Bon، انا premièrement درت les écoles اللي قريت فيهم لهنا. Bon، c'est uniquement la langue، قريت 2 ans la langue، من بعد خرج قانون قال لك ما تقدرش ت renouveler 3 ans la langue. Donc انا pour moi c'était juste pour نطول برك في الفيزا تاعي قد ما نقدر نلقى une solution، ولا c'est pas pour apprendre la langue. Mais avec le temps وليت j'étais obligé باش ندخل la fac، donc جوزت ال test ودخلت قريت la fac. Voilà. وليد يا خو، تقدر تبعث لي invitation نزيدها في ال dossier؟ خويا non، je peux pas، ما نكذبش على خويا directement، puisque اللي يبعث لك invitation c'est pas هكا يبعث لك. كي تكون invitation par quelqu'un لهنا عايش هنايا، لازم يبعث premièrement يبعث لك les fiches de paie، 6 mois fiches de paie، يبعث لك relevé de compte bancaire تاعو بلي capable، مادام بعث لك invitation، capable il prend en charge الاخر ال voyage تاعك. Donc voilà. محمد، قول لي كي كنت تعمر pour le visa online، لحقت في motif description visa، واش نكتب لهم؟ Merci d'avance. قول لي محمد، انت وشنو الفيزا تاع، وشنو الاخر ديالك؟ انت هنايا déjà في l'Angleterre ولا في الجزائر حاب تطلع la première fois، ولا طلعت déjà من قبل ولا؟ قول لي شنو exactement le cas ديالك باش هكذا نعرف واش نفهمك. Bon، محمد قال لك touristique، راني في Alger، c'est la première fois. Bon، انت دير الاخر، normalement يقولوا لها standard visa touriste، تما ديسك في ال formulaire online تلقاها standard visa. Voilà. ماميتو سولو، خويا je prépare mois de viens، mais j'ai un problème, je reviens pas en Algérie, il y a où je trouve qui me prend en charge quelques jours. هذه يا خو كاين انت ومعرفة تاعك، sinon. لا قادر تطلع، donc de préférence نقدر نعطيك واحد ال site، اكري directement une chambre، فهمت؟ ولا دير annonce في ال site هذاك، c'est-à-dire ال site اللي existe لهنا في لندن. دير annonce باللي voilà comme quoi انا algérien حاب نكري مع des Algériens ولا مع des trucs هكذا. mais ننصحك d'après mon expérience، bon انا كما الجزائريين كاين ولاد فاميليا ما شاء الله وكاين، mais تحب ننصحك انايا لا حبيت تكري éviter الجزائريين، خاطرش علاش؟ واحد يقول الصح، انا بيناتنا احنا في احنا، mais كي نكونوا احنا في احنا معليش on partage ça. مع الجزائريين بزاف الدراما خويا، هذا يشكي، هذاك يبكي، هذاك يحسب، فهمت؟ هذاك يدير problème يجيب la police للدار، تولي في حاجة واحدة اخرى carrément. فوق هذا الشيء زيد انت جاي لهنا بالك ما تعرفش مليح la langue، donc في الدار تولي تهضر بالجزائريه كشغل راك في الجزائر، شغل ما درنا والو، فهمت كيفاش؟ donc de préférence اكري مع واحد اخرين، مع برانيين هكا، au moins تعلم la langue وكل واحد شد قدرو، فهمت كيفاش؟ Voilà. Mamito, ok. Bon, moi je cite ce site. Merci خويا. Et le travail c'est facile. Bon, le site يقولوا له كاين بزاف ال site، كاين واحد لي زعما genre كيما ديالنا تاع واد كنيس هذاك يقولوا له Gumtree. Gumtree تكتب G garçon UMTREE.co.uk، voilà Gumtree. هذه تلقى فيها واد كنيس، شغل واد كنيس، تدخل داخل وين location rent flat، تقدر دير الاخر l'annonce ديالك ولا tu cherches على حساب ال budget تاعك. ولا كاين واحد اخر يقولوا له SpareRoom، فهمت؟ كامل لاصقه مع بعض، donc taper برك في جوجل SpareRoom يخرج لك directement. Bon الخدمة facile، ما نكذبش عليك، تجي لهنايا surtout لا كانت عندك خدمة مليحة ولا كي تلف لك كامل، اطلع لهنا Finsbury Park ولا اطلع وسط ولا Shoreditch، تلقى بزاف جزائريين. ننصحك اروح Finsbury Park، كاين بزاف تاعنا في القهوة، كلمة تقول كلمة، الناس يخدموا بعضهم في هذه. ملاح حنا جزائريين في هذه، واحد يطبع يرفد صاحبه، ما كاش مشكل، فهمت؟ بصح ما تستناش le grand luxe، surtout لما كاش عندك كاش صنعة ولا في البلاد، donc préparer روحك الكوزينة ولا ماسي. لو كان نجيب خويا يقرا، يقدر يخدم ولا يقرا same time؟ Bon ماسي هذه في وقتي انا كي كنت نقرا la langue كانوا يعطونا 20 heures work permit، c'est-à-dire تقرا وعندك ال droit باش تخدم 20، voilà تخدم 20 ساعة في la semaine، c'est-à-dire part time، وكي تدي les vacances تخدم full time. بصح دوكا نحاوها هادو اللي يقراو la langue، يعني في school ماشي university. بصح كون خوك هذا طالع يقرا في la fac مازال la loi هذه ت exister، donc يقدر يقرا ويخدم en même temps، mais يخدم 20 ساعة كي يكون يقرا ويخدم full time كي شغل اي انجليزي كي يدي les vacances. Voilà. سامي يا خو نسقسيك. كي دير une école ب invitation كاين plus de chances pour avoir visa؟ Bien sûr، كي تكون ب invitation تاع l'école، ماشي invitation، يقول لها واحد la lettre، يقول لها CAS، CAS، CAS letter، c'est-à-dire certificate of acceptance from school or something like this، yeah. باللي l'école قبلك، mais هذه الحاجة برك اللي دومونديوها، c'est لازم يكون عندك un bon compte bancaire، c'est-à-dire تبروفي باللي capable تعيش لهنا pendant le séjour تاعك. لا درتها انت peut-être تقرا 6 mois ولا، هما يحسبوا، عندهم formule يحسبوا، لازم تغطي التكاليف تاعك، دايرينها 800 pounds fois le nombre de mois، c'est-à-dire لا جاي تقرا pour 6 mois، donc لازم تبين في ال compte تاعك عندك 800 pounds fois 6، واحد 4600 pounds. هذه لازم تبينها. اذا بينت هذه donc c'est bon، يعني فيزا مضمونه. كمال رحماني، نسقسيك بولوني مليحة؟ واش boulanger؟ Boulanger تخدم لهنا كاين. Bon، boulanger لهنا ماهوش معروفين بزاف، ما يخدموش بزاف، خاطرش la plupart يخدموا لهنا هذوك شغل frozen thing، frozen bread، بصح تلقى صغار، تقدر تخدم عند اصحاب الحلوى، les restaurants هذوك، لا عندك métier pâtisserie ولا مليحه، تقدر تخدم هكاك، سهله، فهمت كيفاش؟ ماسي replying to سامي، EF School راه في Alger مليح بزاف، بصح لازم دراهم. لهنا معروف EF School ثانيك لهنا، و mais غالي بزاف، فهمت؟ كان عندي صاحبي فما يقري فيه دوكا في طوكيو، مليح. شحال يطلبوا الجامعات انجليزية في مستوى انجليزية وفي المتوسط؟ Bon، في la fac لازم تجوز l'anglais IELTS test. لا كنت تقرا زعما شعبه normale، كيما نقولوا شعبه علمية ولا، c'est entre 6 et demi 7، ولا كنت في كشعبة أدبية زعما، c'est-à-dire تقرا la loi ولا تقرا un truc politique ولا، donc 7، 7 et demi للفوق، voilà. سامي، thank you، بلا مزية خويا. شحال يطلبوا الجامعات الانجليزية في مصر؟ Bon، هذه انا جاوبتك عليها. Voilà. Autre question. Bon, Bouziane. I've been refused twice for short-term study visa. I'm 26. You do think I have a chance to study there? Bon, il faut voir واش كتبوا لك ال article في ال refusal visa. Bah, généralement كي يديروا refusal هكاك لازم تمد au moins une année زعما comme quoi it's time to your circumstance been changed، فهمت؟ بالك à cause تاع دراهم ولا بعث لهم في كاش période كانوا يرفيزيو فيه complet ولا، فهمت؟ عاود خدم مليح ال compte. هما généralement يرفيزيو student visa على جال الدراهم، donc surtout لا غونفليت ال compte d'un coup، compte تاعك ما فيه والو mais d'un coup ولا معمر، donc يقولوا لك. Il faut m'expliquer منين جاوك هذوك الدراهم. هما تاني كانوا متحلبين العقلية كيفاش هاي تصير. ماميتو والله خويا ربي يعطي لك ما تمنى، merci pour les informations. بلا مزية خويا ميمو، ان شاء الله اللي نقدروا نعاونوها نعاونوها، علاش، avec plaisir خويا. Bit more, bit more, bit more. Where is that green park؟ Je sais pas est-ce que كي شكون هذه؟ ميمي. مريم، donc ما باش est-ce que تحكي على Green Park ولا tu veux dire هذا ال parc؟ هذا parc جاي في واحد endroit يقولوا له Finsbury Park. Donc مسميين ال area على جل على اسم هذا ال parc. و Green Park اللي قلت عليه ça existe un parc يقولوا له Green Park، جاي في ال centre تاع لندن، قريب كيما قصر تاع ال Queen Buckingham Palace. بوزيان. So I've applied in 2017 and they clearly mentioned exactly what you are telling me, the money. The money لازم تبين les sources، لا درتهم زعما ton père ولا لازم يبين باللي voilà les fiches de paie وباللي كان ملايمهم ça fait bien longtemps وهو كاتب لك prise en charge، donc هكذا. او هاكي هنا كي هنايا في لندن مريم. Finsbury Park. Bon ال parc هذا normal par rapport les autres، mais تحبي تروحي un bon parc ولا c'est معروف. Pour moi انا je préfère الاخر Regent's Park يعجبني. Voilà. فاتحة، وعليكم السلام فاتحة. بوزيان، thanks much for your details information. Congratulations for the British citizen. Thank you very much. يعطيك الصحة خويا بوزيان. You're more than welcome at any time. Bon, I wish you the best. إن شاء الله. Bon أعطي لهم شوية برك وقت وعاود خدم مليح ال dossier تاعك وخدمها. أنا باش طلعت bon خططت لها واحد presque une année، وانا كي كنت خدام في البلاد une année درت كامل les possibilités تاع ال compte وعلى امورات هذوك وباش باش طلعت engagé. مريم، yes, Hyde Park is huge park, it's really amazing. كاين واحد اخر ثاني الشباب ما باش est-ce que تعرف فيه ولا لا، جاي خارج شويه على لندن. وين كاين the deers هذوك ثاني Kew Garden تعرف فيها لا رحتيها ثاني شباب. Voilà. Bon راني اللي كانوا يتبعوا مليح les vidéos تاعي، يعني درت لكم كامل les vidéos ما باش est-ce que les anciens مازالوا existent ولا ملي كنت étudiant حتى ديت British. Donc voilà, chaque fois je fais un truc ولا avoir un truc je partage. Et bientôt ثاني كاني قلت لكم راني فتحت une page سميتها يا بي سميتها I think سميتها. UK Visa Advice and Tips, quelque chose comme ça. Bon, مازلت ما كملتهاش, mais bientôt راح نلونسيها هكا pour avoir le contrôle على les gens اللي يحبوا برك يتقاعدوا ولا les vraiment sérieux, ils ont besoin d'aide. Voilà. Merci. Oui, Kew Gardens حطها, vraiment حطها. Même نتوما كتبوا لنا, voilà, les endroits اللي تعرفوهم ولا بالك ما نعرفوهمش حنا تانيك, بالك نقدروا نروحوا نزوروهم لهنا في لندن ولا un truc. Voilà, profiter maximum مادام واحدة هنا. ماسي, انتي راكي لهنا في UK ولا visite برك؟ Voilà, لهنا apparemment c'est la fin تاع ال parc. هاي ليك exit. Voilà, نروحو من هنايا. كاين ثاني كان autre parc شباب لي كاين واحد ماهوش بعيد على Regent's Park, على Baker Street, واش يقولوا Hampstead Heath Park, ثانيك شباب magnifique. وفي الصيف كاين des grands lacs, ناس تعوم فيها تما ثانيك في الصيف, c'est magnifique même pour les enfants. وتقدر من تم تشوف كامل لندن. شوية عالية, there's a hill, جاي قريب كيما ما باش est-ce que الناس لا راحوا تما Alexandra Palace, تشوف كامل لندن تحتك. Bon, فاتحة ها voilà. انا مريم, انا دوك كنت نهضر على Alexandra Palace. روحي Hampstead Heath Park تقوليها كيف في Alexandra Palace, بالك خير منه en plus. Bon, فاتحة, s'il vous plaît, je peux m'installer en France, mais ils m'ont dit UK c'est mieux. فاتحة, ما تكومباريش UK مع فرنسا, c'est incomparable في كلش, la loi, tranquillité, l'opportunité, la propreté, كلش. Tu peux pas comparer فرنسا مع UK. انا هذا c'est mon avis. فرنسا je trouve très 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 dégueulasse, mais UK انا je préfère. انا ننصحك you don't waste your time تروحي فرنسا, فهمتي؟ Ça c'est mon avis. بالك y a d'autres, ils sont contre, mais voilà, ça c'est mon avis. وينسور تاني شابة. Oui, mais هذاك بعيدة, هذاك تروحي الحمام, هذه لا تروحي الحمام تاع les Romains هذوك، وتروحي ثانيك هذيك هانكستون ولا وشنو هذوك قريبة تما ليها. كي حوستي ياه. Bon جمال، السلام عليكم أخي. هل سهل إنه الواحد يكون يوما ما في بريطانيا؟ سهل أخي. If you want it, you can do it. إذا حبيت تقدر ديرها خويا، c'est pas حاجة grande chose يعني impossible. لا، أنا هنايا الناس تسبقونا ثانيك هنايا، والناس راهم جايين ثانيك بورانا هنايا، donc ما تخموش برك، ماشي تبعث برك dossier هكاك وخلاص puisque juste pour participer, mais study مليح ال dossier تاعك، فهمت؟ 6 mois, un an ولا سقم bien l'historique تاع ال compte bancaire ديالك ومن بعد تبعث. Voilà. ماسي هاي هنا اخي قدام كيو. OK, zone 3. مليح, c'est bien. Bon بوزيان, ça fait bien longtemps ما رحتش Kew Gardens، دوك ما باش est-ce que تبدلت ولا لا. Bon بوزيان واش خدمي؟ Bien sûr que UK fort. Voilà, كاين واحد اخر he agree with me. غرينويتش، مريم قريب غرينويتش. Oui, the O2, the O2 تانيك شابة فما مع التليفريك تاع هذاك امارات. مليح، انا بدينا نتعلمو. Voilà، الناس اللي تعرف، voilà، مريم تاني قالت فرق كبير. Voilà، donc انا trois subwoofers او معايا، donc tu peux pas comparer فرنسا مع UK. Voilà، بوزيان تانيك. Bon، زيد لها برك un truc، la preuve que كون كانت فرنسا خير من UK، الناس ماشي تلحق حتى الكالي وتحب تحرق في les bus في ال train باش يفوتوا. مادام في un endroit شباب، علاش راهم حابين يجوا لهنا؟ Voilà. فاتحة، c'est quoi la possibilité pour avoir des papiers، s'il vous plaît؟ شوفي، les papiers selon quoi؟ Selon le cas تاعك. Donc كل وحده وكل واحد كيفاش جا. كاين اللي جا خدام، كاين اللي جا يقرا، كاين اللي جا، فهمتي، متزوج، كاين اللي جا ما باليش. Donc على حساب chaque cas وعنده le chemin تاعو. كاين اللي جا ثاني، كانوا الناس جاو assignment à l'époque، فهمت، خدموا ثاني les papiers تاعهم، دوك ما نحاوها assignment، c'est-à-dire réfugié، فهمتوا؟ دوك ça existe pas لهنا. اي اي اي، كيو la carte 120 points hier، بزاف، c'est trop cher. فاتحة، je sais que c'est une grande différence، je parle de travail، est-ce que c'est disponible؟ شوفي، le travail، surtout لا رحتي les grandes villes كيما par exemple لندن، مانشستر ولا ليفربول ولا، mais de préférence لا كنتي جيتي capitale لندن، كاين الخدمه، كاين خدمه، surtout لا كان عندك un diplôme وعندك la langue، donc voilà، ما يكونش عندك un problème. Voilà، شوفوا par exemple هاي لك كاين salle de musculation gratuite pour public، n'importe quel moment تجي، هاي ليك H24 ouverte، عاملك. Voilà، لا inscription لا لاخر لا والو، gratuitement، هاي لك pour tout le monde. هاي لك، ها هاي دير، ها voilà، هاي لك. Voilà، donc هذه je pense فرنسا ما يلقاوهاش، ولا لقاوها يكسروها. فاتحة حراقة، او حراقة كي حابة تحرقي. Bon فاتحة، على الحرقة كاين الحراقين كيفاش يديروا تاعنا، كي يجوا يخدم دوبلة ويخدم بها، mais يخدم عند شركات ماشي كبار، يعني الشركات اللي généralement الكبار يتشيكيو مليح، c'est-à-dire تشيكيو وفيريفيو مليح les papiers. شركات اللي صغار ولا هكا، donc normal. و des fois تلقاي تاوعنا ولا كاش عرب ولا تخدمي معاهم normal، فهمتي؟ Mais ما ننصحكش بها، surtout لا كنتي تحوسي à long terme، par exemple après بالك تتزوجي ولا يديروا يوقعوا لك problème، خاطرش يقولوا لك لازم تهبطي للبلاد باش تعاودي تدفعي على الاخر. كانوا زمان يخرجوا يدفعوا لهنايا، ومن بعد قالوا لهم لازم تخرجوا l'Irlande، même هذيك je pense عم نحاوها. Voilà، ننصحك انا فاتحه، فكري فيها bien قبل ما تفي le pas، d'accord؟ ماميتو خويا، je peux te parler en privé؟ ابعث لي texte. Bon ماميتو، اكتب لي برك. Attends un truc باش نتفكرك، خاطر راهم يلحقوني بزاف les emails، les messages، فهمت؟ La dernière fois لحقوني واحد 600 النهار اللي درت la dernière fois على nationalité. باش اكتب لي salle هكا، salle de musculation ولا هكا، نتفكرك puisque، فهمت؟ مريم، even if you talk about finding job، there is a better system here، is better. Donc voilà، مريم على بالك تعرف اكثر مني، donc ما على باليش dans le monde des femmes كيفاش، comment ça se passe، mais voilà. مريم، yes، exactly، language and knowledge. Yes. بوزيان، عندك معلومة على المستعمرات تاع بريطانيا، هل يستطيعون العيش في بريطانيا؟ ايه، كيما مستعمرات كاين par exemple وشنو مالطا ولا الاخرين، هذوك يقدروا يجوا لهنا يعيشوا في الانجليز normal، خاطرش عندهم ال passeport، كي الحق باه يدو nationalité british، كيما ناس مالطا ولا كاين كيما هذوك الجزر اللي قدام الارجنتين وبرازيل تما، هذوك كاين نسيتهم، un truc channels هكا، يقدروا يجوا لهنا الانجليز. بصح pour avoir nationalité لهيكا عندهم قانون خاص بهم فما قبل، donc pour avoir la résidence لهيكا il faut voir هادي كيفاش. سلام، business 200. ايه، هنا عمر راك تحكي على tier 1. Tier 1 c'est-à-dire هادو entrepreneur اللي يقدر، je pense راهي ماشي 200,000 pound، راهي 250,000 pound، فهمت؟ With I think with the 60,000 pound as saving I think في ال compte bank for about 6 months at least، حاجة هكذا. امتحان الجنسية سهلة خويا، أنا كي درت جنسية ما سقسوني حتى question. خويا شوف، الجنسية أسهل ما فيها والو باش تدي الجنسية. Le problème c'est que هي باش تجيب هذيك ILR ولا تجيب هذاك permanent residence، فما les questions صعاب، خاطرش le truc صعيب راك جوزتو déjà، فهمت؟ كيما انا درت تاع الجنسيه، راني درت فيديو من قبل، كنت vérifier راك تشوف les vidéos كيفاش la cérémonie وكيفاش كي بعثت ال nationalité. Pour avoir nationalité سهله. Le plus important واش هما يفيريفو pour avoir nationalité c'est good character، هذا ما كان، وتكون خدام، تبين لهم بلي كاش راك خدام ولا، فهمت؟ Une année، هذاك ما كان. Donc يقولوا لك بعث لنا l'historique تاع les derniers 5 ans، فهمت؟ ولا اللي كانوا متزوجين كاش بريطانيه ولا، يقولوا لهم تدفع لي l'historique تاعك تاع les 3 derniers 3 ans، les derniers 3 ans هذوك. حاجه سهله برك باش يتاكدوا باللي راك خدام ماكش demander bénéfice. Les deux choses اللي يحوسوا عليهم كي يعطوك nationalité: est-ce que راك demander bénéfice، وتانيك est-ce que عندك كاش criminal record. لا ما عندكش هادو تديها facilement، بلا محامي، بلا ما تكسر حتى واحد، ما تكسر راسك وحدك، تعمر formulaire pendant 4 semaines ولا 8 semaines يرجعوا لك la réponse. ميمي مريم، interesting live brother، enjoy your evening. وعليكم السلام مريم، في الامان، bonne soirée et bonne journée. بوزيان، أنا سمعت أنه يسقسوك على اللغة وتاريخ بريطانيا، يعني لازم تكون عندك شوية معلومة. هذيك ماشي في ال nationalité، هذيك يسقسوك كي تدي permanent residence. لازم هنا لا كنت ماكش متزوج دير هذا ال test تاع اللغة وتاع تاريخ بريطانيا، يقول لها life in UK test، جوزها. La langue ما توليش حاجه fort، تدخل كي شغل c'est pas un test، تدخل تلقى واحد قاعد راك تقصر معاه هكا en anglais pour 10 minutes، تحكي n'importe quoi، فهمت؟ كي راك قاعد مع واحد في قهوه كنت تقصر، هذا ما كان. Ça c'est ال niveau يقولوا له niveau B1. و test in UK كاين des questions، كاين واحد ال book تقدر تجيب تشريه تقراه، وكاين كيما انا ما شريتوش اصلا، كاين des mock tests، c'est-à-dire des exemples تاع les questions هادوك sur internet، تبراتيكي شويه وحدك وحدك ترفد les réponses وتروح تجوز ال test. عندك 2 heures، 24 questions، لازم تجيب في 24 questions je crois 21 ولا 20، هكا tu passes. Bon, Miriam, when I passed my exam for British citizen, I was so many questions about UK history, government and everything. ايه voilà، يسقسوك un peu partout، فهمتي؟ يسقسوك، mais كنت تسيي هذاك le mock test، ساهل. Donc كاين des questions presque 90% واش تلقى في ال test هذاك. Mais les gens اللي راهم حين يجوزوه، اللي لحقوا لهذا ال niveau، bientôt في افريل، 1er avril، 5 افريل، راهم حين يبدلوا ال test هذاك. Donc راهم حين يكريو كامل واحد اخر جديد. Donc اللي يقدر يجوزو دوكا يجوزو دوكا ويغاردي ال papier هذاك. مريم، انا شيتو في هذاك الوقت كنت ناقصه في اللغه، صح جبته. ايه voilà، شوف كاين des astuces، تزيد toujours تلقى عندهم des astuces. صحتك، ماشي حاجة كبيرة تشريها، mais ايه صحتك، يعطيك الصحه. Il faut faire comme ça. عمر، استثمار في انجلترا، اعطينا معلومات بارك الله فيك. Bon، استثمار في UK هنايا واش دير؟ Formulaire كي demander entrepreneur AM application form، يقولوا لها tier 1. Tier 1 لازم premièrement تبين le montant اللي راح تستثمروا لهنا. هما دايرينو، je pense اخر معلومات اللي عندي، minimum 250,000 pound. يقبلوا لك تكري، يعطوك je pense في début 6 mois ولا pour créer les papiers تاعك، créer l'entreprise. L'entreprise تقدر تديها عند n'importe quel comptable لهنا، كاين les bureaux تاعهم يوجدها لك dans 48 heures، يوجد لك كامل les papiers، même UTR. UTR هذا c'est ال numéro تاع tax code تاع ال tax تاعك، reference number باش تخلص les impôts et cetera، وتكل على ربي، هذا ما كان. Mais يبينوا لك، لازم تبروفي منين جاتك la source تاع الدراهم و quelle activité في ال formulaire لك حديها. Voilà، donc لازم تشوف est-ce que tu fais la location ولا تشري direct local وتبدا تخدم، ولا restaurant، ولا بالك كاش activité حديها. بوزي زين عصا، ايه oui، لازم بوزي. شوف، كل واحد لازم يعوم بحره ويلقى، فهمت؟ لازم يلقى l'astuce ال problème تاعو. مريم، والله كي جيت كانت اللغة كارثة، تقول MC2 برا في الطريق. صح دوك يا حسرة professionnel، professionnel ولا professionnel. Eh oui، donc علمينا شوية. ايه لازم تتعلمي اللغة، تجي وحدها بلا ما sans faire attention. MBC 2 ولا MBC 4؟ واسم الكتاب الله يحفظك. ليلى، واش من الكتاب؟ Bon، اللي حاب يتعلم اللغة نقدر نعطي له un titre تاع واحد الكتاب انا تعلمت به، قراوني به كي كنت في English school، تالمو شباب. Je crois تلقاوها في الجزائر تباع في surtout بوزريعه الفوقا، كيما Air de France، كيما la fac، normalement تلقاوه، ولا تقدر تيليشارجيوه en PDF forme gratuitement، mais il faut faire des recherches باش تلقاوه complet. انا نهار اللي حوست عليه دالي شوية وقت باش لقيتو complet. يقولوا له كتاب Grammar in Use. Grammar in Use. خيروا، كاين trois éditions، كاين على حسب les niveaux، كاين rouge beginner. Blue intermediate و green is advanced. نتوما اللي لقيتو ادو هذاك ال green. ال rouge c'est vraiment bas, c'est vraiment bas, mais ال bleu c'est top. فيه à peu près واحد 380 pages تقدر تقراهم بلا prof. يقولوا له grammar in use. Voilà. Pour le test ليلى، شوفي، ما تشري لا كتاب ما والو، ما تخسري دراهمك ما والو. دوك نعطيك un site، كتبي في جوجل، بصح ديري الفوق le code تاع جوجل، c'est تاع UK، ماشي هذاك DZ ولا FR، .co.uk. كتبي life in UK test mock، test mock، يا راهم يخرجوا لك. كي تفتحي داخل ال site راك تلقاي à peu près واحد 40 tests، chaque test des exemples. هادو test mock، يا شوفي pratiquer هادوك les tests complets واحد deux fois، كي عندك نضمن لك بلي تجيبه. Voilà بوزيان، grammar in use، blue one، وقيل c'est édition 82 ولا عفسه، 1982 ولا، mais شباب même لهنا les profs مسمينو the English Bible. وشنو normalement تلقاه في موقع الهجرة الرسمي؟ J'ai pas compris، وشنو راك تحكي؟ على تاع anglais الاخر ولا وشنو؟ ولا تجاوب في ليلى على test تاع la langue؟ ليلى، bon، pour la langue، لا راكي متزوجة حابة دير تاع spouse visa، راهم يدوموندي لك niveau très bas، يعني A1، ولا لحقتي باش تدين permanent residence ولا هذاك indefinite leave to remain ولا nationality، دوموندي لك B1. لا راكي انتيا في spouse visa، ننصحك ديري directement B1، هكا au moins تربحي دراهم، ما تخسريش دراهم هذيك 150 pound، باش en cas تلحقي permanent تمديها directement. مريم، you have French accent but he believe me is interesting life with many information. Bon, moi je suis pas français, je suis algérien, mais bon, voilà هكذا. Bon, انا toujours les lives تاعي je نسيي possibilité تاعي نمد maximum information، خاطرش هادو كامل جزت عليهم. Voilà، دالي beaucoup de temps. Voilà. Donc alors غايا profitez، n'importe quel type de visa ولا des questions، انا هنايا. Voilà، puisque اليوم ال week-end، c'est pas tout le temps راني فارغ. Voilà، donc دوكا راني فرحان. Bon، اللي ما شافوش، puisque voilà اللي ما كانش معنا من début، خاطرش voilà الحقني passeport هايليك، enfin تهنينا. دوك ما على باليش، دوكا بالك تجوز deuxième étape، بالك الزواج، نعاودو كامل carrément de A à Z، نبداو في les paperasses تاع الفيزا تانيك باش يديروها فيزا. دوك à savoir، يا ندوها منا يا ندوها من تاعي. Bon بوزيان، صباح حكيت مع واحد فرنسي قال لي غريب انك ما تحكيش فرنسية وانت جزائري. عندك الحق خويا، انا ما نلقى les Français لهنا par exemple يجوا يهضروا معانا ولا، I don't give a shit، يهضر en français نجاوبو en anglais، و la plupart les Français ما يعرفوش مليح anglais لهنا. Voilà، donc خليهم تكومبليكساو un peu. يعطيك الصحة مريم، merci beaucoup. ربي يسهل لك، يعطيك الصحة خويا. Bon مريم، congratulations. اللي ما عندوش الزهر ما عندوش الزهر. نهار اللي عطاونا الاخر British، دوكا راح ينحوا لنا الاخر، جا ال Brexit، c'est-à-dire ما نديرو به والو، هو ولا تاع الجزائر كيف كيف، يعني من تقدر تخرج ما الاخر. Même دوكا قال لك driver license، باش تروح par exemple ب la voiture لازم il faut apply for new driver license. ولا رحت l'anglais، l'allemand، لازم another one، another type of driver license، خاطر اللي يقبلوها في l'Europe ماهيش كيما اللي يقبلوها في l'Allemagne. Voilà. ليلى، oui، مع les Français je suis comme ça، donc فهمتي، surtout لهنا انا في UK، it's not that country he need to speak English or it's not our business. Hi, sorry, can I? Cool. Voilà. هكا نقعدو، تعبنا من المشية. اوف، et voilà. Bon بوزيان، نتمنى تبقى بريطانيا داخل الاتحاد الاوروبي. Who knows، who knows. ما على باليش علاش ils ont voté على الاخر، على Brexit، but you never know. Mais على بالهم واش راهم يديروا لبلادهم. Voilà. قول والله تسمع نبيع passeport، تسمى بيع ال passeport. اي oui، واش ديري به؟ ها هاي لا جيت تشري نشري، هاي انت نبيع لك انت الاولى مريم، مادام كي تشري في Life in UK نزيدو نبيعو لك passeport هذاك هي. رغم ان الخروج من الاتحاد الاوروبي في صالحها، ما تعرفش واش راهم، بالك راهم يشوفوا des trucs حنا ماناش شايفينهم، فهمت؟ اي mais حنا comme عرب ولا ما خرجتش علينا، خاطرش راك تعرفوا نحبو بزنسنا، نروحو نحبو تبزنس كتاعيا، نروحو ونجو. Voilà. Mais يقعدوا même les autres pays، واحد يقدر يروح بيهم facilement، يدوموندي بالك فيزا كي يلحق المطار ولا، donc ما كاش مشكل. Ça fait plaisir، هم جزيريات مع ولادهم، ça fait plaisir. معليش مريم قالت لك انا عندي British passport، معليش فهمتي، قالوا لها كي دير collection تاع les passeports مادام عندك ticket هذاك هي، ما كاش مشكل نبيعوا لك، فهمتي. واش من l'année انت مريم ديتي passeport تاعك؟ واقي انت je pense من هذوك les années تاع 2012 ولا كانوا عامين ونص 3 ans يدو passeport. زينو الله يسهل، المشكل ما راهمش يمدوا الفيزا للشباب، ويا ربي يسهل لك ان شاء الله خويا، يعطيك الصحة. Bon على les visas كاين واحد ثاني قال ساعدته برك السمانه اللي فاتت ما عطاوها له، mais الا خدم ال dossier presque 6 mois وانا تبع فيه باش فراها. Bon الشباب تاعنا كاين يبعث لك هكاك، يديروا دوسيات غير برك، المهم راني بعث، فهمت؟ Donc واحد لازم يستادي مليح ال cas تاعو باش يبعث. هاي بدات تقرعج دوك مريم، وراهم الجزائريات هم راحوا ساعتهم حالك. هيا نسى الناس، خلينا مازالها زعما قاتلنا British passport، مازالها تعمر القرعة. جزيري جزيري يقعد في الدم، والله يكون عنده وش يكون. قلت لك 2012 انت ديتي في 3 ans ديتي ال passeport تاعك، تزوجتي عامين ونص عطاو لك فيزا، و 6 mois هذيك قعدتي باش رفدتي passeport. يا مات الغفلة هذاك الوقت، انا كنت مازالني étudiant هذاك الوقت. Voilà هاي ليك. زينو انا dossier شباب. نخلص 11 مليون وما عطاونيش. Bizarre خويا، علاش؟ بالك قالوا لك الاخر ال compte bancaire تاعك. دوك 11 مليون ça veut dire باللي، ça veut dire pas باللي تدير فيزا. لا تخلص 11 مليون وتقول لهم نصرف، ما باليش كيف عمرت formulaire ثاني، تقول لهم 11 مليون ونصرف انا 10 ملايين، c'est-à-dire تقعد لك مليون برك، شغل ما درت والو. بصح كان يصرف، يخلص 4 ملايين، يقول لهم نصرف مليون، يقعدوا 3 ملايين. C'est pour eux c'est question d'argent، هذا ما كان. Ça veut rien dire شحال تخلص وشحال ما تخلص. لا عندك بالك مسؤوليه، عندك اولاد و famille كدايا، يحسبوا لك ثاني هادوما. مريم، انا كامل كيف كيف، كامل غير les bouteilles اللي فينا. بوزيان زينو، انجليز معروفين بالدقة، لا يهم الوضعية، لازمك قالب صحيح. Voilà، اني كيما جاوبتك زينو، ما يهمش شحال تخلص، المهم شحال you saving، c'est-à-dire شحال هما كيف. دوك نعطيكم exactement l'astuce كيفاش دايره، كيف يحسبوا هما. يحسب لك شحال راك تخبي دراهم، شحال او يقعد لك دراهم تخبيهم، يعني ماكش محتاجهم، وشحال راك راح ال voyage تاعك شحال راح يسقام لك. انت ما تقولوش par exemple انا خبيت 100 مليون pendant عام، انا راح نصرف في 8 mois 90 مليون ولا 80 مليون، تجيه illogique، يقول لك كيفاش هذا عام وانت تخدم وتتلايم، هذيك la somme تتصرفها في même pas une semaine؟ C'est pas logique. هما هكا يحسبوا. ايه، انت علاش درت لهم اورو؟ هذا الناس، شوف الناس اللي هنا، خاطرش انت ما كي درت الاورو، انا je pense باللي الاورو تاعك راك بالك شريت ولا دخلتهم direct في ضربه، فهمت؟ الناس تغلط، اي تغلط بين فيزا شنغن وفيزا UK. شنغن يدومونديو لك الاورو خاطرش راح بلادهم اورو، يستعملوا اورو. لهنا الانجليز كي دير له اورو ما علاقه، هو كاع بير بالاورو، ما باش علاه الناس مازال تفكر هكاك. المهم دير له الاخر compte دينار ولا دولار ولا كامل كيف كيف، المهم تبين له الاخر la source تاعك مليحه تاعك. كي دير له compte دينار وما يبان، كي دير له les fiches de paie يبان هذوك les fiches de paie، la somme تاع 11 مليون اللي قلت هاي تبان في ال compte bancaire تاعك، هاي تدخل لك 11 مليون من الشركه تاعك. هنا يقول لك matching information، انت دير له compte euro تخلص en دينار، منين جاوك هادو؟ ما يحاولش يفهم، هو ماذا بيه يلقى لك astuce باش يرفيزي لك، وانت لازم ما تعطيلوش la main هذيك. Tu vois دخلتهم على trois fois، ايه باينه شغل somme كبيره، donc منين راك تجيب فيهم؟ شغل هما ماهمش عايشين في الجزائر، ما يعرفش يقول لك راه يشريهم ويدخل فيهم ولا. دير direct الاخر تاعك، دير ننصحك عاود ال dossier تاعك normal، surtout لا عندك اكثر من 6 اشهر ولا عام، دير ال dossier تاعك، ادفع لهم الاخر تاع ال compte bancaire تاع الدينار تاعك، surtout لا كانت la somme كبيره عندها اكثر من 6 اشهر وهي في ال compte تاعك، يبانوا بلي صح دراهمك. ولا كانت la banque تاعك تبع تفرزي لك ال paiement تاعك في la banque ثاني مليحه، تبان بلي كيما la fiche de paie، la date تاع la fiche de paie هاي تبان في ال bank statement تاعك هذاك. ستيبا non، ماشي Hyde Park Corner، هذه Hyde Park، Finsbury Park Corner. بوزيان، الزواج بإنجليزية أحسن ولا مع أوروبية تكون أسهل؟ وشحال الوقت باش يمدولك PR؟ حاليا ما دامنا مازالوا ما خرجوش من البريكسيت، اللي يتزوج بأوروبية أحسن من اللي يتزوج بإنجليزية. الفرق علاش؟ أوروبيا نهار اللي تدفع الآخر application تاعك ما يخلصوا عليك حتى دورو، خاطرش وما تخلصش ثانيك l'assurance. دوك تتزوج بإنجليزية تدفع 1000. 1000, je crois 1330 pound، وتزيد تخلص واحد 1000 pound حق health insurance، وتزيد لازم مرتك هذيك تكون تخدم في العام، تدخل في العام اكثر من 1800، 1800 600 pound في العام. donc فيها بزاف paperasse هذه باش تزوج، ويعطوا لك عامين ونص. بصح اوروبية يعطوك directement 5 سنين، فهمت؟ لا casse-tête لا والو. زينو عاود بعث لهم برك، بعث لهم غير دينار هذه المرة، بصح si يكون la somme gonflée، فهمت؟ ما تدخلش دراهم directement d'un coup، فهمت؟ خلي au moins دخل بشوي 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 حق 6 اشهر، فهمت؟ تكون بالك تلاقي une somme كبيرة في ال compte تاعك، ومن بعد كي دير له الاخر relevé compte bancaire ديرو قبل ما gonfler هذيك la date. ميرسي خويا العزيز، نعاودو ان شاء الله. عاودو بصح vérifier مليح ال compte نتاع، bon ال salaire تاعك شباب ما شاء الله. عندك برك vérifier مليح ال compte bancaire تاعك، وثاني كي تعمر essaie كي تعمر minimiser maximum les dépenses تاعك. زعما قول له انا نصرف، نخلص 11 مليون، نصرف بالك 2 ملايين، 3 ملايين في الشهر، فهمت؟ يقعدوا لي هذاك سبعة، وبين هذوك السبعة بلي راهم يقعدوا في ال compte bancaire تاعك. تشوفوا accept، وشنو accept؟ بوزيان، واش هي الشروط التي تكون في الأوروبية باش تبين أنها مقيمة في بريطانيا؟ سهلة، شوف أوروبية لا كانت لهنا تقرأ تجيب غير برك، هذه هي أسهل dossier فيها. لا كانت تقرأ تجيب غير برك attestation de scolarité من الآخر، من la fac تاعها، ولا تتزوج directement، ما يدومونديو لها لا compte bancaire لا والو. ولا كانت تخدم يدومونديو لها une année تاع الاخر les fiches de paie، ويدومونديو لها ثانيك واحد papier يقول لها P60 ولا P45. هادو زعما مجموع فيه la somme، مجموع تاع المداخل تاعها و compte bancaire، هذا ما كان، وتدفع. شوف زينو، éviter euro. انا مادام قالوا لك على اورو دوك شغل عاودوا يجبدوا يلقاو l'historique تاعك، فما عندهم ثانيك عاود يقولوا لك منين جبتو ثانيك، فهمت؟ ما عندك حتى papier تروح تقول لهم باللي شريتو ولا it's mine ولا it's too late. انت دير لهم دينار، دينار باين quelle date دخلت واش من شركة خلصوا لك دراهمك، donc دير دينار directement، surtout الا كان عندك ال compte شوية معمر. زيد لهم كاش لا عندك ما باليش voiture، carte grise تاع voiture، ولا لا عندك دار ولا، فهمت؟ l'acte، donc هادو كامل يساعدوك. Voilà. OK. Voilà, it's time to go. عليكم مازالهم يلعبوا. سفيان، وعليكم السلام خويا سفيان. بوزيان، لا شكر على واجب خويا علي. Bonsoir بوزيان، ان شاء الله تكون استفدتوا. انا ثانيك هذيك هي الروح، هذه قريب الروح، donc voilà. Voilà، هنا رانا في Finsbury Park. اللي يعرف l'endroit هادي. Bon l'équipe، هذيك هي، it's time واحد. لما عندكمش des questions ولا هذيك هي الوقت واحد يروح. مريم هم جاوها هذوك الجزيريات هامك. OK، هاي راحت مريم. Voilà، donc bon l'équipe، هذيك هي، it's time. نقول لكم allez، bonne soirée وتهلاو في البلاد. هيا السلام عليكم.